لكم. حنايا دروك حنايا بين نفسر لكم الاوامر كما يقولوا. حنايا كي اللي هذو اللي راهم يروحوا لاسبانيا ما يحصولهاش، خاطش علاه ما يحصولهاش؟ دروك انت ملي تحرق منا normalement تدي الجنسية تاعك، تدي الجنسية تاعك، parce que علاه مانيش نكذب عليكم، والله ما راني زعق عليكم خوتي اللي راهم يحرقوا لفرنسا واللي راهم يروحوا لاسبانيا واللي راهم يروحوا. تدي الجنسية تاعك باش تحرق. تقول لها الجنسية. parce que علاه كان اللي راهم يحرقوا منا يروح يوصل غادي، يروح يوصل غادي بلا كواعط، يقول لك انا ما بغاش يصنعوا لي كواعط، لازم تروح ما بغاش. لا لازم مين تدي الجنسية تاعك فما من تحطها، يقول لك يتحرق دي كواعطك معاك، فما من تحرق تدي الجنسية تاعك تحطها فما تولي normal، تولي تدور libre، تولي تدور libre normal، تولي تدور علامة. دروك هما هادو تاعنا كي شغل ما يحصولهاش والله العظيم، ما يحصولهاش. يروح منا يحرق منا، هيا يقول لك انا ما عنديش كواعط وانا مشي زايد غادي ومنا. normalement يا خوتي تدي الجنسية تاعك، الجنسية تاعك تديها غادي تحطها باليصور. dédicace حراقه، ان شاء الله dédicace الحراقه، وربي يحفظهم وربي يجيب لهم تسيب ان شاء الله بربي يرقلهم هذيك الجنسية. مين تحطها غادي؟ ادعي لهم، ادعي لهم ان شاء الله بربي، ان شاء الله ربي يحفظ الحراقه. شباب نقولوا ادعي لهم ربي يحفظهم وربي يكمل لهم ان شاء الله. دروك في الكورونا، دروك اسمع ادعي لهم ديال الحراقه مساكين اللي راهم عايشين غادي مساكين. ان شاء الله ربي يحفظ الحراقه اللي راهم عايشين غادي. يروح لاسبانيا ويقول لك انا ما عنديش كواعط وانا ما عنديش ذيك، parce que ربي يحفظ الحراقه وربي يطول في اعمارهم ان شاء الله. حنا شوف حنا رانا نوروكم زعماك، رانا نوروكم في كاش الصوالح ماشي ما عمرهم الا دارهم الناس. parce que علاه normalement هذه normalement هذه لازم كاع الناس تسمعها. normalement تشوف، normalement تبغي تحرق منا لاسبانيا، الجنسية تاعك تدي الجنسية تاعك منا من بوسكي ولا مصغالم ولا سيدي علي ولا تلمسان ولا وهران ولا مصغالم ولا تيارت ولا غليزان، يدي الجنسية تاعه يحطها غادي. parce que علاه كل يوم يحرقوا يقول لك حنا رانا مغبنا غادي. parce que علاه ما عندنا شنو نقول لكم، ما parce que كان اللي الدنيا راهي تنغبن يقول لك انا راني بلا كواعط، انا ما عنديش كواعط ومنا وطاطاطي. ادي الجنسية تاعك وحطها غادي وتشوف روحك لما توليش بكواعطك، وربي يحفظك وربي يحفظكم.